هاي الصورة الحارس المنتخب السعودي نواف العقيدي وكريستيانو صار عليهم ضجة. احد الحسابات الاوروبية ناشرة ان ذولا الوان وكذا ويعني اشياء خادشة للحياة. فهنا الجمهور السعودي وقف وقفة ويا هذا الحارس وصاروا ضد الاعلام الاوروبي اللي يحاول يشوه الاسلام وكذا بهيج صيغ وبهيج صور، ووقفوا وياه قلبا وقالبا. اكو هواية من الجمهور النصراوي المتعصب يلا فسخ عقده لان خسرنا من الهلال 3 وكذا، بس هنا شفت هذا الطاني الطباع. اليوم احنا بالاعلام اي هجمة يصير على لاعب محترف ما حد يدافع له وذاك من ذاك يدافع له، بس اليوم شفت بالدولة السعودية شلون وقفوا وياه، شلون الاعلام قنوات اعلاميين وقفوا وناصروا ابن بلدهم. وهذا يجب يتعلم من عنده بعض الاعلاميين اللي بالماده يسقطون ولد بلدهم، يسقطون المدرب، يسقطون اللواعيب، كله على مود المادة والفلوس. واليوم خلينا نتعلم من هيك اشياء تصير لنا عبره. فاتمنى تحطون لايك ومتابعة.